السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وبصحه جيدة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. انا فرحانة بزاف انني نتقاسم معكم شوية من نهاري اللي هو الصباح. هاد الصباح هذا قلت ندير هكا واحد الفيديو خفيف ظريف، واحد ال vlog نطلل به على القناة ديالي وعلى المتتبعات وحتى الناس الجداد. مرحبا و100,000 مرحبا بكم معايا. هنا كنت صيفط جاسمين وجاد المدرسة ورجعت كنجمع في هاد الشيء من بعد الفطور ديالهم. ايوا صافي، هنا ياسمين كانت بغات الكرواسه ولكن ما كملتهاش. كرواسون حد داكشي واحد ينتقدني عليها ولا انتقدوني انا، بغيت شي واحد يحاشي ليا، شي واحد ينتقدني شعل اللي المهم اللي قلتو هي هذه. المهم حبيباتي كانت بغاتها ولكن ما كملتهاش. انا طبعا ما رميتهاش، راني رديتها الميكه ديالها ونخليها لها تجي. ايوا صافي، من بعد ما جمعت داكشي دزت هنا قلت غادي نصايب واحد العويصير ليا انا باش نفطر. طبعا ماشي على العصير، اكيد اتاي. هنا مشيت كنقلب في الثلاجة لقيت عندي برتقالة وحده وباربه وحده، قلت اجي راسي ندير بهم واحد العويصير. وراكم عارفين حبيباتي شحال الباربه مفيدة بزاف، يعني بلا ما نهضر عليها وبلا ما نشرح راه كل شيء عارفها. الباربه او الشمندر كنظن سميتها بالفصحى، ياك؟ والله ما عرفت. المهم حنا كنقولوا لها، حنا في المغرب كنقولوا لها الباربه. انا طبعا ماشي كنسلقها ولا شي حاجة، لا كنديرها هكاك على الجهد ديالها. تما راني درت هذيك البرتقاله ياك، ودرت هذيك الباربه، ودرت شوية ديال السنيده، اللي بغات السنيده ديرها، اللي ما بغاتش بلاش. ودرت الماء المقدار الكافي. ايوا صافي، وهنا راني غادي نضارب مع هاد الغطاء هذا ديال الطحانه نسدو، ما بغاش يتسد ليا. شتي انا كندور من كو ويدور من عندي. يلا لقيت راسي راه مقلوب. المهم هاكو قلت لكم زعما راه داكشي هو هذاك. ايوا صافي، من بعد دزت هنا كان المطاب، درت باش ندير اتاي بالشيبه. هنا خاصني نغسل هذيك الشيبة. كما عرفتوا حبيباتي الشيبة راه ضروري تخويو عليها الماء اللي هو طايب، ضروري ومؤكد، لان كيقول لك فيها واحد المادة الا درتيها direct في اتاي ممكن يولي سام، واحد المادة سامة. وديك العملية كنديروا ليها نغسلوها بهذاك الماء الطايب، راها مفيدة بزاف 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 بزاف. ايوا هنا طبعا هنا عمرت البراد كبير. انا ما عمرتوش بزاف، درت على القياس اللي غادي نشرب انا، حيت راني بوحدي ما كاين معايا حتى واحد. عمران حتى هو ما كيبغيش كاع يشرب ليا اتاي بزاف، كنعطيه شي نصايص وصافي باش نولفو. عندي واحد البراد صغيور يعني هكا على قياس personne وحده، على قياس واحد، ولكن عنده واحد المشكل ما كيبغيش يزكى ليا فوق هذوك الكوان اللي عندي، واخا درت هذاك السلك واخا لا ما كيبغيش يزكى. فما كنبغيش نبقى نعصب في راسي، كنقول ندير هذا الكبير وندير فيه على القياس اللي بغيت، كيجي زوين وكوالي يعني. ايوا صافي حبيباتي، وجبت هذوك المسمنات كانوا عندي في ال congélateur اخر جوجات، واخا انا ما كنحملش نهائيا الروبه ديال ال congélateur، ولكن هاد المسمنات كنت درتهم بالبصله، البصله هذيك الخضاريه انا كتعجبني، ولادي ما كالوش معايا فكانوا بقاو ليا، فاضطريت انني نديرهم في ال congélateur باش ما يخسروش يعني ما نضيعش فيهم. ايوا كانوا اخر جوجات هما ديال هاد الصباح هذا، جبتهم حيتهم صافي حبيباتي، سخنتهم وهاني غادي نديهم فوق الطبلة. غادي نديهم فوق الطبلة. قولي من غتديهم؟ وكان هذا هو الفطير ديالي. غير انا وعمران جوج مسيمنات. وحطيت هذوك شوية ديال اللوز، يعني باش نحس براسي رانا كندير واحد التغذية شوية صحية، زعما انا كان حتى المكسرات وداك الشيء. ايوا العصير ديال الباربه اللي صايبت راه هو صافي حبيباتي. وكان هذا هو الفطير ديالي وهذا هو الصباح ديالي. من بعد خرجت مشيت لامبولي، كان خاصني les couches اللي كانوا ضروريين ضروريين نخرج على قبلهم. ومن بعد كما عرفتوا راه كتدخلي la Coop، كتدخلي ليها على حاجة كتصدقي هازه حاجات اخرين. المهم هزيت حتى شي لعيبات اخرين هكا ديال الدار. ايوا ودزت من حدا هذا المحل هذا، بان لي تخفيضات وانا ندخل، قلت نشوف اشنو عندهم. ولكن ما عجبنيش الامر لانها كاتبين تخفيضات وشي تخفيضات ما كاينه، يعني ماشي داكشي، ما زعما تحسي براسك بحال تقولبتي. المهم ما كايناش شي حاجة زعما تحت من 10 اورو، والمفروض الا كانت شي حاجة في التخفيض خاصها تنزل على 10 اورو لتحت. حاطين هاد اللبيسات هكا ديال فصل الربيع زوينين، ما بيهمش، الكسيوه زوينة طويلة وبالكميم ديالها. راني حليت هاد الجاكه باش نشوف اش عندها الكميم ولا وال col ديالها طالع ومستور. هما di solito هنا في عند هاد المحل هذا كتصيبي الكساوي، بعض المرات الكسوة زوينة وطويلة وكل شيء، ولكن ال col ديالها عريض، يعني ما فيها ما يتلبق. هذه ال défaut الوحيد اللي ما عجبنيش فيها ان الكميم عراض من التحت، كون دايرين لي واحد الخياطة ولا واحد لاستيك مجموع يكونوا واعرين. ايوا المهم اللي ساكنة هنا في امبولي ولا في النواحي وبغات تمشي لعندهم لهذا المحل، راه حاطين هاد اللعيبات زوينين. هاد ال manteau هكا شوف ال couleur ديالو شحال زوين، واعر وطويل يوصل حتى الكعبه. كان داير ما هنا واخا قربت التليفون ما بانش مزيان، ولكن داير 29 اورو و99، يعني قولي 30 اورو، 6000 ريال. ايوا هي الصراحة هو ك manteau هكا ما بيش ب 30 اورو زوين. هاد الجينات تا هما كيكونوا زوينين pratiques. حاطين هذا مع اسمو هذا، خفت نقول سميتو نغلط. شوف الثمن ديالها 49 اورو، تقريبا 10,000 ريال، وغير بياسه وحده، يعني ماشي معاها شي حاجة اخرى. ايوا دايرين تخفيض في هاد التريكويات هادو زوينين حتى هما، كيكونوا pratiques وعمليين هكا كينفعوا في اللبس. كنت كنقلب على شي واحد يناسب ليا جاسمين بنتي، مع تبارك الله هي واخا باقا صغيره، ولكن ما اغلبية اللبسات ديالها كناخذهم ليها من محل ديال بنيات كبار. يلاه كيعجبني داك الديكورات وداكشي ديال الكبار، اما في داكشي ديال خاص بالصغار ال bambini ما كيعجبنيش بزاف داكشي. وتا هي تبارك الله مع كتلبس كبر من السن ديالها، زعما حجما ماشي ذوقا. وانا كنبقى في الذوق تاع السن ديالها، طبعا ما غاديش نخرج عليه. ايوا الساعة ما لا ما عجبونيش داكشي اللي دايرين فيه التخفيض، وعجبني ال couleur وداكشي ما زوينش. واحد كاع كان directeur فيه واحد ال défaut في الخياطة ما زوينش. ايوا صافي حبيباتي، عقبت درت هكا تعييت وشدت بعويناتي وصورت لكم نتوما تشوفوا، يعني اللي ما شريت بزاف. غادي تسمعوا عمران ولدي، لكن راه سمحوا لي راه هو معايا ما كيفارقنيش. ايوا صافي حبيباتي، درت فيها هكا دويره خفيفة وخرجت جيت بحالي، رجعت للدار. وهنا غادي نقول لكم بسلامه عليكم، وشكرا اللي بقى شاهد ليا الفيديو حتى الاخر ديالو. شكرا بزاف، كنشكركم ومرحبا بكم معايا و100,000 مرحبا، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.